ربي يخليك. وسام عجبك مهدي؟ لا، زوين ما شاء الله، الله يحفظ الوالدين. الله يحفظك. والله تزويون بالله وفنيون. قول لها السلام عليكم وهضر انت وياها وقول لها شنو شروطك وانت قولي شنو شروطك وتفاهموا ولا تفاهمتوا، الله يسر لكم. تفضلوا. مرحبا، السلام عليكم اختي، كي دايرة؟ بخير؟ انا راه هنا اللي مشى غلط في شي كلمة قرقب لي راسو. صافي، مرحبا السي الفطيم، كاين حتى مشكل. كي دايرة اختي؟ بخير؟ لاباس عليك؟ اللهم لك الحمد، ربي يخليك. الله ينورك. وين بلاصة؟ فين بلاصة انت في المغرب؟ انا بمكناس. مكناس، مشرفين. انا كازا اختي. متشرفين. كازا، oui. آه، كتسكن في المغرب ولا خارج المغرب؟ جوج ديال التيتيز تبارك الله. وراه منورين بيك السي الفقيه. آه، سي الفقيه، الله هي تيتيز. وراه منورين بيك انت السي الفقيه. وانا خبيز. لا لا. الله يكبر بك السي الفقيه، شكرا. الله يحفظك. لا، غزالين تبارك الله، جوج ديال الناس زوينين فنين تبارك الله، اللهم بارك. الله ينورك. زعما راكم العماريه تبارك الله تجيو ناضين. صافي صافي. الله. ان شاء الله يا ربي، الله يدير الخير. دابا كيبقى غير الانسان المفاهمه. دابا انت شنو الشروط ديالك اخويا المهدي؟ انا ما عنديش حتى شروط، انا خصني غير بنت الناس تكون معقوله، صافي، ما كاين حتى شي شرط. معقوله. المشكل اخر معنى كيجي معقولة. الوقت. معنى معقوله. المعقول راه هو اللي داير عليه الفيلم كامل اخويا السي. اش كتقصد بالمعقول مثلا زعما؟ المعقول هو تكون بحال دابا الدري، انت واقيلا ما مزوجاش ياك؟ لا، ما عمرني تزوجت. مزوجه. انايا باش تكون عارفه من الاول، انا déjà مزوج ومطلق وعندي بنيه. الله يخليها لك، تربى في عزك ان شاء الله. اللهم امين. باش تكوني عارفه شنو كاين، باش ماشي حتى الاخر عاد باش نسبق لك. اه بصح. بيت مكحله. فاش مكحله السي الفقيه. ايوا بنيه ديالك واش باقا صغيرة ولا كبيرة شويه؟ باقا صغيره، باقا عندها 5 سنين. ما شاء الله، الله يخليها لك. الله يكبر بيك، الله يحفظك. الله ينورك. واش بغيتي شي واحد مزوج مطلق ولا بغيتي شي واحد يكون عمره متزوج؟ الصراحة هو يعني راه بحال الا تزوجتي وطلقتي، بحال الا ما عمرك ما تزوجتي، كيبقى اللي ولد الناس راه ولد الناس، سوا تزوج سوا ما تزوجش. هذاك هي الشيء اللي النظرية كاين. ديالي انا. معقوله، عندك الحق. المهم هادشي اللي كاين. فاش خدام نتايا؟ انا خدام في التجاره، كنبيع ونشري. مزيان، الله يوفقك الخير. فين ساكنة مهدي؟ بلجيكا. اه بلجيكا، بلجيكا. ومستقر في المغرب ولا في بلجيكا نيت؟ لا، في بلجيكا، ولكن كنهبط وكنطلع. مزيان، الله يوفقك. ودابا واش غدا معاك الجبليكه ولا؟ ضروري، واش غادي نخليوها تما؟ ضروري السي الفقيه. فين انت في بلجيكا، اش مدينة؟ تورني. تورني. تورني، انا في النواحي ديال فرنسا، انا ملاصق مع فرنسا، ملاصق مع ليل. واش انت حدا اونفيرس؟ لا، انا بعيد على اونفيرس بواحد ساعتين. ليل ديال فرنسا، الا عرفتي ليل فرنسا، انا ملاصق مع ليل. بحال مع ليل مع فرنسا، صافي عرفت. انا حدا على الحدود ديال فرنسا. متشرفين اخويا. الله يحفظك اودي. وانت اختي شنو الشروط ديالك؟ يكون ولد الناس، يكون قد مسؤوليته ويتقى فيا وجه الله، هادو هما الشروط. يعني ما نقدرش نشرط عليه انا شي حاجة. طيب معقوله، مرحبا. غير يكون ولد الناس وهذا ما كان. اللي كيخاف الله راه غيخاف على اي بنت الناس. داكشي اللي كاين اختي، مرحبا، متفق معاك. ما قلتيش شي كلمة العيب. راه امها حداها في راسك، امها راه حداها. مزيانه، هو مزيانه، راه امها حداها، راه مزيان. دابا نقضيو الغرض كلشي دابا صاحبي. وامي الحاجة. ها ولدي. وراه جبنا لك العريس، اجي جلسي. انا الحاج بالك. العريس راه جا. اي دير غير درسها. ان شاء الله ما يكون غير خير، الا كان في المكتب علاش لا؟ مرحبا، الف مرحبا. انت جبنا سمعت كيتزوجوا في الارض. يا سي فقيه. والله العظيم تبارك الله عندك الام ديالك ما شاء الله عليها. ربي يخليك. السلام عليكم. السلام عليكم اخوتي، لاباس عليك؟ لاباس عليك الفقيه؟ لاباس. الله يحفظك، الله ينورك، شرف لينا. ربي يخليك، شرف ليا. انا طلعت معكم هاد الليلة انا وبنتي. حتى حنا مشرفين بك اخالتي. ربي يخليك العزيز، الله يرحم الوالدين. ايوا. اش بالك في العريس؟ كاملين. اش بالك في العريس؟ ما شاء الله عليه، ما شاء الله عليه، الله يسهل عليه ويخلي له بنيته. امين، الله يحفظك. امين امين. يا ربي. امين. ايوا اش داكشي؟ شوف. أنا من عندي انا ما عنديش مشكل، خصنا غير الموافقة ديال الام. شوف الا كانت وكل شيء سلمى تكتبوا في التعليقات: جيتوا زوينين، جيتوا زوينين، جيتوا زوينين. الله يحفظهم، شكرا. ربي يخليهم، ربي يخليهم، الله راه مولف دابا كيطلعوا شي مولف، كيطلع شي couple ماشي هو هذا، كيبدا تما كتقرا هرب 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 هرب. دابا كلشي كاتب غزالين، جيتوا زوينين. ما شاء الله، ما الله شاء الله، ما شاء يحفظهم الله. جميعا يا رب. عندي واحد الجمهور، عندي واحد الجمهور bandit باردي في نفس الوقت. معقول عنده نيشان. ملي كيكون يبان لي المعقول راه كيساهم في المعقول، كيبان لي التشاش كيبدا يخربق المسائل. شوف، المعقول هو الساس، المعقول هو الساس ديال الحياه. الا ما كانش المعقول راه ما كاين حتى شي حاجه، بحال الا بنيتي طبيعي شي الحال. دار بلا ركايز. معقول. فعلا. تيبقى الخاوي في خاوي. قال لك زرع الصح ينبت والخاوي كيديه الريح. ديما الصح هو الصح. كلشي على الساس. هذاك الشيء. هذاك الشيء. واش نقول لك اولدي، الا كانت سلمى مكتبه لك مرحبا والف مرحبا، وخلاص الا ما كانش المكتب الحمد لله على كل حال. حنا كل واحد كيدير اللي قسم ليه الله. هذاك الشيء يا ولدي. حنا راه طلعنا مع هذا السيد هذا كما كيقول. والله الا انا قلت لك طلعي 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 بنتي فيها خير تشوفوا على الله، قلت لي لا ماما. قلت لها شوفي، قلت لها غير قولي بسم الله وتوكلي على الله. ومن قبيلة هي كتسيت تقول لي ماما راه صيفط له، راه صيفطات لك بعدا وهبطتيها، وقالت لي لا صافي. قلت لها عاودي صيفطي. ياك؟ بس هو عنده الضغط مسكين تا هو، راه الله يحسن. حيت قلتي لي ديري كاميرا وقلت لك واخا، وانت تقول لي انت bandit، صحاب لك كان كذا. راه الله يحسن العوان. دابا خصو هو كيطلعوا معاه واحد 10 ما مزيانينش وواحد مزيان. بصح هو الله هكا. يبارك الحال تا هو. قال لك اولدي كاينه الدنيا، قال لك فيها الطوب والحجر، ما عمرك ما تلقاها كلها زوينة وما عمرك ما تلقاها كلها خايبه. الحمد لله على كل حال. هذاك الشيء اللي كاين، راه فين ما مشيتي كاين حجر وطوب، ما يمكنش غادي تلقى كلشي زوين ولا كلشي خايب. الحمد لله، الحمد لله على كل حال، وشكرا لكم بزاف ومتشرفه بالمعرفة ديالكم. واذا كانت مكتبه لك سلمى في المكتب مرحبا والف مرحبا ولدي. لا، الجمهور كيكتب لك التصويت. ما شاء الله. الجمهور. نديرو التصويت دابا، خص التصويت دابا، الجمهور خص ضروري يصوت. ما شاء الله عليهم، ما شاء الله عليهم الجمهور الفقيه، ما شاء الله عليكم كاملين. نديرو التصويت اسيدي، اللي راهم متفقين مع هذا ال couple يصوتوا لي. غنشوف شحال من واحد غيضحك وشحال من واحد غيبكي. يا ربي يا ربي يا ربي السلامة. شوف كيجي. دير خير. يا ربي السلامة. لا بان ليا كلشي ضاحك. الفقيه، على فكره، سلمى راه عندها compte تيك توك وكتطلق حتى هي لايفات، باش ما نتسماوش مور داك الشيء تا داير نقولوا لا تما تخرج علينا شي كذبه ولا شي حاجه. حنا واضحين. لا، اللي معقول راه معقول، راه باين، اللي ماشي معقول راه ماشي. واضحين وما كاينه حتى شي كذبه وما كاين حتى شي حاجه. الحمد لله حنا طالعين بوجهنا وهذا الشيء اللي قسم الله. هذاك الشيء اللي كاين. راه بنادم مادام كيطلع بوجهه راه صافي، راه كيشوفوك تبارك الله، راه 33,000 ديال البشر كتشوف. ما شاء الله. ما شاء الله عليهم كاملين، وشكرا لهم كاملين على التعليقات ديالهم. انت تبارك الله شحال ديال الناس ضاحكا، فرحانا، ناشطا، معشن. 7000 واحد كلهم خاصهم يتعرضوا. الحمد لله، مرحبا بكم كاملين. اما واحد 300، واحد 300، 400 واحد، دوك ديما باكن. ضروري، الله يهديهم، تا هما محسوبين علينا، ماشي مشكل. معليش. هادشي اللي كاين. شي الا ما كانوش هادوك راه ما كاين والو. بصح هو ضروري ضروري. ضروري. ضروري، الحياة فيها السلبي والايجابي، الحمد لله على كل حال. اسيدي الله يسر لكم الامور. درتي لها متابعه مهدي؟ خصني تا ناخذ الموافقة ديالك. لا، دير المتابعه. واخا، مرحبا، انا درت لها. صافي انا ديري لي تاتي المتابعه. رديت له متابعه. متابعه. والله يسهل لكم. انتم خالتي جيت زغريته. خالتك راه مبحبحه. نطلعوا شي واحد نطلعوا شي اخت زغرت. شكون اللي غتطلع تزغرت؟ بغينا شي اخت تزغرت لينا، ثلاثة تزغريتات، وحده وتستارح والاخرى وتستارح والاخرى وتستارح، ثلاثة المرات. شكون يطلع؟ شكرا شكرا لكم شكرا. بلاتي بلاتي، واحد السيدة قالت لي انا نطلع، بلاتي. طلعي لالا، طلعي طلعي، يلا طلعي طلعي. انا كاع اللي قال لي انا غنطلع. طلعي زغرتي، يلا زيري. انا كنت صغير. يلا. عاودي عاودي. صغريتي عندك ناشفة مالك. هادي كاينه. الله يعطيك الصحة. شكرا ربي يخليك. الثانية الثانية الثانيه، راه قلنا ثلاث مرات هو ال three. واش عجباتك سلمى؟ عجبتني سلمى. ربي.